أفكار الحشوات أجبان تفيد بالمعجنات مثل البورك، السمبوسك، الفطائر، البيتزات والمعكرونات، وحتى الأومليت والشكشوكة. الحشوات هي من أفكاري، سويتها بثلاث نكهات مختلفة، وتقدرون تغيرون أي من المكونات حسب الرغبة. أول حشوة خليت جبن فeta وجبن موزاريلا، وممكن تخلون أي أنواع ثانية. ضفت لهم نعناع، زيتون وفلفل ملون، وآخر شي خليت زعتر، وهاي الحشوة سميتها بالحشوة العربية. الحشوة الثانية خليت جبن فeta وجبن بارميجان، ضفت لهم ريحان وصلصة الطماطم المجففة، وهاي الحشوة سميتها بالحشوة الإيطالية. والحشوة الأخيرة هم خليت جبن فeta، معجون الفلفل وصلصة حارة حسب الرغبة، ضفت لهم زيتون، والنكهة ما تكمل بدون السمسم وحبة البركة، وآخر شي ضفت خل أبيض وزيت الزيتون، وهاي الحشوة سميتها بالحشوة التركية. وبس، بالعافية.